السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة إجراءات واستشارات قانونية. الموضوع اليوم اللي غنتكلم عليه هو واحد الموضوع ديال تتمة الرموز الجنحية ديال السير. كسبق ليا كنت تكلمت معكم في الحلقة السابقة، تكلمت لكم على الرمز ديال الجنحي سير ديال 2402. اليوم غنتكلم لكم على الملف ديال الرمز ديال 2404، هذا الرمز ديال جنحي سير. كالعادة كنديروا محاكم وكتعطينا هاد الصفحة وكنمشيو مباشرة كنمشيو للابتدائي، محاكم ابتدائية كنكليكيو عليها. من بعد كنمشيو لهاد البلاصة في كاين هاد المربع فين مكتوبة ملف مدني، كنكليكيو عليه وكيعطينا هاد الجدول. هذا الجدول فيه يعني جدول ديال الملف المدني، جدول الجلسات المدنية. حنا نمشيو للملف جنحي، نكليكو على ملف جنحي. هنا من كنكليكيو على ملف جنحي كنمشيو لهاد المربع اللي فيه محكمة، كنكليكيو عليه. هنا كيعطينا واحد مجموعة من المحاكم استئناف ديال المغرب، يعني على حسب الملف ديالكم نتوما شنو تابع لمحكمة استئناف. بالنسبة انا غنقلب على المحكمة ديال استئناف ديال مكناس، وانتم على حسب الملف ديالكم شنو تابع، يعني مدينة شنو اللي المدينة اللي فاتحين فيها الملف ديالكم شنو الاستئناف اللي تابع ليهم. بالنسبة لي انا نمشي مباشرة محكمة استئناف بمكناس، نكليكي عليها. من كنكليكي على محكمة استئناف كاين واحد المربع جنب ديالها كنكليكيو عليه، وهذاك المربع هو اللي كيعطينا المحاكم ديال الابتدائية. انا بالنسبة ليا كليكيت على المحكمة ديال الاستئناف ديال مكناس، كيعطيني المحكمة ديال الابتدائية بمكناس، كنكليكي عليها. من بعد من كندير هاد المحكمة الاستئناف والمحكمة الابتدائية، عاي واحد النقطة خصكم تعرفوا، ما يمكنش تمشيو تبحثوا على الملف من غير ما ديروا هاد الاجراءات هذه، ضروري من محكمة استئناف محكمة ابتدائية. عفوا. هنا كنمشيو السنة وكنديروا مثلا انا السنة غندير 2023. هاد بلاصة 2023 نتوما كديروا السنة اللي نتوما فاتحين فيها الملف ديالكم. الرمز ديال 2404. بالنسبة للرقم نديرو 69. بالنسبة للرمز راه هو هذاك اللي غتكونوا يعني تتعطى لكم في واحد الاستدعاء، اولا كتجيو عند كاتب الضبط هو كيعطيكم الرقم ديال الملف اولا الرقم ديال الملف والرمز ديال الملف ديالكم. ما كانش كيعطيه لكم المحامي، يعني ضروري راكم كيعطيكم الرقم ديال الملف ومعاه الرمز. كنديروا بحث، هنا كنديروا بحث وكيعطينا الاجراء ديالنا. كنمشيو مباشرة هذا الملف ديال المعطيات ديال الملف شنو كاين فيه، فوقاش تسجل، يعني فوقاش تفتح هذاك الملف، والتاريخ عفوا التاريخ ديال الجلسة اللي زعما الرقم ديال الملف ديال اللي مكلف بالملف ديالكم، الرقم ديالو والرمز والسنة. كنهبطوا لتحت كنمشيو للاجراءات، لائحة الاجراءات، وكنكليكيو عليها. بالنسبة لهذا الملف اول جلسه هو نهار 1/2/2023. بالنسبة لكم نتوما هاد البلاصة اللي في كاينه 1/2/2023 كيكون فيها تكون فيها جلسات فوقاش دارت، والجلسه اللي جاية والجلسه اللي فاتت، يعني كتكون واحد الاجراءات فيها هذاك الجدول هذا. خلاص هذا الملف هذا اول جلسه فيه ما كاينش شنو كان قبل وشنو، يعني كاين غير فوقاش غتكون الجلسة في شهر 2. هادشي اللي كاين، وكنتمنى تكونوا كتدعموني في القناة ديالي باش يوصلكم كل جديد. وإلى موضوع آخر إن شاء الله. مع السلامة.